السلام عليكم. محاضرتنا هي السابعة في النيورواناتومي، تتضمن موضوع الميدل اوبلنجاتا. طبعا الميدل اوبلنجاتا هي ما نسميها أيضا بالنخاع المستطيل. It extends from the bones to the spinal cord at the foramen magnum. The upper part of the medulla oblongata is called the open medulla, that forms the lower half of the floor of the fourth ventricle. The lower part of the medulla oblongata is called the closed medulla and has the basic structure of the spinal cord. طبعا احنا نعرف انه الميدولا اوبلونجاتا هي جزء من البرين ستيم اللي ايضا يكون مع البونز والميد برين. وفي هذا الفيجر اللي نشوفه هذا طبعا هي الميدولا اوبلونجاتا، حتكون ممتدة من الفورامين ماجنم وتكون continuous ويا السباينال كورد، وabove حتكون continuous with the bones. الميدولا اوبلونجاتا تمتلك ventricle اللي هو موجود، هذا الفنتريكل نسميه بالفورث فنتريكل. الفورث فنتريكل اللي موجود هنا عندنا بالميدولا اوبلونجاتا يكون فقط يشمل الابر بارت of the medulla oblongata، أما lower part of the medulla oblongata فما موجود عندي الفورث فنتريكل، يتعوض بدل عنه هو السنترال كانال اللي أيضا تستمر إلى داخل السباينال كورد. إذن الفنتريكلز اللي موجود عندي أو الكافيتي اللي موجود عندي بداخل الميدولا اوبلونجاتا يتمثل بالupper part of the medulla oblongata هو الفورث فنتريكل، أما اللور بارت اوف ذا ميدولا اوبلونجاتا فيكون عندي السنترال كانال، وبالتالي الابر بارت اوف ذا ميدولا اوبلونجاتا نسميها اوبن ميدولا لأن هي مفتوحة على الفورث فنتريكل. أما اللور بارت اوف ذا ميدولا اوبلونجاتا اللي ما يكون موجود الفورث فنتريكل، يكون موجود بدل عن السنترال كانال اللي قلنا تستمر في السباينال كورد، حنسميه هذا الجزء من الميدولا اوبلونجاتا اللي ما موجود بالفورث فنتريكل نسميه بالكلوزد ميدولا. إذا صار عندي upper medulla نسميها open medulla، وصار عندي lower medulla نسميها closed medulla. هاي التسمية هي أساسا على وجود الفورث ventricle. هذا أيضا هنا نشوف MRI ونشوف هنا هذا هو السباينال كورد، وهذا هنا عندنا موجود الميدولا اوبلونجاتا بشكل هنا واضح. طبعا الميدولا اوبلونجاتا مثل ما نشوف مع البونز اللي هي قلنا البونز والميدولا اوبلونجاتا والميد برين يمثلون البرين ستيم، فنلاحظ انه الميدولا اوبلونجاتا and the bones both of them have the important centers اللي هو for the cardiovascular center and the respiratory center. بس على مود ننوه على أهمية الميدولا اوبلونجاتا and the bones في احتوائهم على الكارديوفاسكولار centers and the respiratory centers. هذا هو الفورث فنتريكل اللي يكون الجزء العلوي من الميدولا اوبلونجاتا موجود عندنا بالبوستيرير اسبكت مع الميدولا اوبلونجاتا. نشوف انه هذا الجزء يكون يحتوي او يطل على الفورث فنتريكل، في حين اللور بارت اوف ذا ميدولا اوبلونجاتا يتعوض هذا الفورث فنتريكل بسنترال كانال اللي هي تستمر مع السباينال كورد، وبالتالي هذا الجزء من الميدولا اوبلونجاتا نسميه بالكلوزد ميدولا، اما هذا الجزء نسميه بالاوبن ميدولا. ايضا هنا عدة فيجرات تمثل يعني مختلف يعني views of the medulla oblongata. هذا يمثل الفنترال او الانتيريور aspect of the medulla oblongata. هذا عندنا البيراميد، وهذا عندنا هنا الاوليف، وهنا الكرينيال نيرف اتاتشمنت اللي ذكرناها في المحاضرات السابقة. هذا عندنا الفوق الموجود عندنا البونز، وهذا هو يمثل البرين ستيم بشكل أو بآخر. أيضا هذا يمثل البرين ستيم، هذا نشوف هنا البيراميد، وهنا عندنا الأوليف والكرينيال نيرف اتاتشمنتس الموجودة، وعندنا أيضا الانفيريور سيريبيلر بيدنكل اللي هي تعتبر فايبرز تربط هاي الفايبرز اللي نسميها بالانفيريور سيريبيلر بيدنكل
تربط السيريبيلم مع الميدل اوبلنجاتا، وعندنا ميدل سيربرال بيدنكل يربط البونز مع الميدل مع السيريبيلم، وعندنا ايضا السوبيريور سيريبيلر بيدنكل يربط الميد برين مع السيريبيلم. اذا السيريبيلم يرتبط بالبرين ستيم عن طريق 3 بيدنكلز. هذا السيريبيلم يرتبط بالبرين ستيم عن طريق 3 بيدنكلز. عندنا superior cerebellar peduncle with the midbrain, middle cerebellar peduncle with the pons, and inferior cerebellar peduncle with the middle oblongata. طبعا احنا بموضوع البرين ستيم عادة اللي يهمنا هي النيوكلياي اللي موجودة عندنا بالبرين ستيم، واللي احنا اليوم دا نأخذ الميدل اوبلنجاتا اللي هي في موضوع محاضرتنا لهذا اليوم. فإذا اللي يهمنا هي النيوكلياي، ما موجود شنو الأشياء، ما هي النيوكلياي، ما هي المراكز الموجودة عندي بالميدل اوبلنجاتا. طبعا احنا نعرف انه البرين ستيم هو ينطيني the main nuclei of the cranial nerves. احنا عندنا الكرانيال نيرفز اللي موجودة، المين نيوكلياي هي موجودة عندنا بالبرين ستيم. فالميدل اوبلنجاتا اليوم حندرس ما موجود من النيوكلياي بيها، وخاصة موضوع الكرانيال نيرف، بالإضافة إلى بعض المراكز اللي هي النيوكلياي الموجودة الأخرى المتعلقة بالميدل اوبلنجاتا. فالميدل اوبلنجاتا أولا حنشوف أنه عندي spinal tract and spinal nucleus of the trigeminal nerve. فإذا نلاحظ أنه هذا هو البرين ستيم اللي هو هاي هي الميدل اوبلنجاتا، هذا البونز، وهاي هي الميد برين. ألاحظ أنه عندي النيوكليوس of the trigeminal nerve. طبعا الترايجيمينال نيرف يمتلك 3 main sensory nuclei and a motor nucleus. فعندنا sensory nuclei هي موجودة alongside على طول البرين ستيم and the upper part of the spinal cord. فعندنا النيوكليوس الأولى اللي نشوفها عندنا بالميدل اوبلنجاتا نسميها spinal nucleus. تلاحظوها نيوكليوس طويلة وموجودة على طول الميدل اوبلنجاتا and extend into the upper spinal cord، وخاصة في منطقة الانتيريور or the ventral horn، لأن في منطقة الدورزال هورن اللي موجودة هنا عندي، لأن هي sensory نيوكليوس. وهاي النيوكليوس اللي هي قلنا عليها large حتكون بيها 3 parts، حنقسمها إلى 3 أجزاء. from rostral to caudal، يعني من الأعلى إلى الأسفل عندي الأوراليس، هذا هو البارت مالتها اسمه أوراليس، ثم انتربولاريس، وأخيرا الكوداليس. فإذا عندي النتيجة يعني إنه هاي النيوكليوس هي تكون long nucleus alongside على طول الميدل اوبلنجاتا and extend into the posterior horn اللي هو الدورزال هورن اللي هو السنسوري هورن of the spinal cord. لأن هاي النيوكليوس هي sensory نيوكليوس. احنا trigeminal nerve الخامس، العصب القحفي الخامس، هو عصب mainly حسي، مو mainly it is a sensory. ونلاحظ انه هذا الانفيريور سيرفيس اوف ذا برين، نلاحظ هنا في المحاضرة الثانية هذا أخذناه، نلاحظ انه الكرانيال نيرف اتاتشمنت قلنا هذا هو الترايجيمينال نيرف اللي يكون بيه لارج سنسوري روت ويكون بيه سمول موتور روت. فالسنسوري نيوكلياي مالته هي اول وحده حنشوفها بالميدل اوبلنجاتا اسمها سباينال نيوكليوس. اذر نيوكليوس اسم عندنا البرنسبل سنسوري نيوكليوس، وعندنا ايضا بالميد برين هي الميزنسيفاليك نيوكليوس، وايضا عندنا الموتور نيوكليوس. وهاي الثري نيوكلياي نلاحظ انهم من ينطيني الترايجيمينال نيرف. انا عندي شيء اسمه ترايجيمينال جانجليا اللي موجوده بالبيتروس بارت اوف ذا تمبرال بون، ومن ثم الاحظ انه الترايجيمينال نيرف بالثري برانشز مالته اللي هي الاوفثالميك والماكسيلاري والمانديبولار.
وأيضا هنا نلاحظ هذا هو الترايجيمينال نيرف، واللي يكون عندي هنا الجانجليا. فإذا الجانجليا الترايجيمينال نيرف جانجليا هي involved only for the sensory fibers اللي موجود عندنا بالترايجيمينال نيرف، وهي النيوكلياي اللي موجودة عندنا sensory نيوكلياي اللي موجودة عندي بالبرين ستيم تمتد اللي هي for the trigeminal nerve. وقلنا انه السباينال nerve and the spinal nucleus and the spinal tract اللي هي حنشوفها of the trigeminal nerve حنشوفها بالميدل اوبلنجاتا. ننتقل إلى other nucleus نشوفها other cranial nerve nucleus حنشوفها هنا أيضا بالميدل اوبلنجاتا، هي الهايبوغلوسال نيوكليوس. الهايبوغلوسال هو العصب الكرانيال نيرف نمبر 12 اللي هو رقم 12. هاي النيوكليوس هي موتور نيوكليوس. نعرف انه الهايبوغلوسال نيرف هو موتور نيرف، موتور كرانيال نيرف، فاذا هو تعتبرها اذا هي motor nucleus lies in the floor of the fourth ventricle. هذا يمثل الفلور of the fourth ventricle، بمعنى انه الهايبوغلوسال نيوكليوس موجودة بالupper part of the middle oblongata. ليش بالupper part؟ احنا ذكرنا انه قلنا الفورث ventricle موجود عندي بالupper part of the middle oblongata، ويكون هو هذا الفورث ventricle يكون موجود posterior to the middle oblongata. واضح؟ فاذا من عندي اني هايبوغلوسال نيوكليوس موجودة هنا بالاوبن ميدل، اذا هي او بالفلور، هذا هو يمثل الفلور، هذا هو الفلور of the fourth ventricle، هذا هو الفلور of the fourth ventricle، وبالتالي اذا تكون هي موجودة بالاوبن ميدل. هاي هي الهايبوغلوسال نيوكليوس، وهذا هو الهايبوغلوسال نيرف اللي يكون عندنا موجود، واللي احنا اخذناه بالكرانيال نيرف اتاتشمنت. شفنا وين يكون اتاشت، او احنا وين حنشوف emerge هذا النيرف، ما بين نتذكر ما بين قلنا الاوليف وما بين البيراميد. اوكي، ما بين البيراميد والاوليف حيطلع لي الهايبوغلوسال نيرف. فاذا صارت عندي طبعا it supplies the muscles of the tongue. اذا صار عندي هسه عندي trigeminal nerve اللي هي حنشوفها هنا، هاي هي السباينال نيوكليوس اند تراكت اوف ذا trigeminal nerve. وايضا اللي تمتد قلنا alongside the middle oblongata، يعني موجوده بالclosed middle، موجوده بالاوبن middle، وقلنا extend to the upper part of the spinal cord and extend into the posterior horn. اما الهايبوغلوسال لا، حنشوفها فقط بالاوبن ميدلا بالفلور، هذا هو الفلور اوف ذا فورث فنتريكل، يعني ما حشوفها بالكلوزد ميدلا. وهاي هي موتور نيوكليوس. الثيرد نيوكليوس حنشوف عندنا ما نسميه بالدورزال نيوكليوس اوف ذا فيغاس نيرف. طبعا الدورزال نيوكليوس اوف ذا فيغاس نيرف، هاي هي الدورزال نيوكليوس اوف ذا فيغاس نيرف. الفيغاس نيرف composed of multiple أو several nuclei، مؤلف من عدة nuclei. The main nuclei of the vagus nerve that found in the middle oblongata أولا هي ما نسميها بالdorsal nucleus of the vagus. هذا هو، هاي الجهة هي الدورزال بارت اللي موجود عندنا الفورث فنتريكل، وهاي هي الجهة اللي موجود بها البيراميد هي الفنترال أو الانتيريور بارت of the middle oblongata. فإذا هي موجودة هاي النيوكليوس دورزالي، فنسميها دورزال نيوكليوس اوف ذا فيغاس باللون الاصفر. وتكون هاي النيوكليوس مسؤولة عن الفيزرال افرنت نيوكليوس اللي هي for the parasympathetic activity and it has two important functions. فإذا visceral efferent يعني هي موتور، اوكي، وتزود لنا الفيزرا، وهي لها two functions مهمة. أولا هي موتور action to the smooth muscles of the gastrointestinal tract and the respiratory tract, so lead to contraction of the smooth muscles that found in the GIT and the respiratory tracts. Second function of this nucleus اللي قلنا عليها هي visceral efferent nucleus، يعني هي معناها موتور أيضا nucleus، وهي لها parasympathetic activity autonomic activity. The second function of this is the secretomotor action to the glands that found in the GIT and respiratory tracts and use the secretions of these glands. The other nucleus that found in the
medulla oblongata, and this nucleus also related to the vagus is called the nucleus ampiguous. This is the nucleus ampiguous of the vagus nerve, and it is a visceral efferent nucleus. It is also a motor nucleus responsible for supplying the striated muscles of the pharynx, larynx, and the palate. The nucleus ampiguous gives fibers not only to the vagus nerve but also to the glossopharyngeal nerve and to the cranial part of the accessory nerve and to the recurrent laryngeal nerve اللي حيزود هاي النيرفات المسلز اللي موجودة عندي بالفارنكس واللارنكس والباليت. This is the ampiguous nucleus. صح هي تنطيني fibers للجلوسوفارنجيال، تنطيني fibers للcranial part of the accessory nerve، لكن نعتبرها هي nucleus of the vagus nerve. فإذا في الميدل اوبلونجاتا لحد الآن صارت عندي اللي هي dorsal nucleus of the vagus، وصار عندي nucleus ampiguous of the vagus. عندي أيضا other nucleus for the vagus nerve موجودة، هي اسمها nucleus of the tractus solitarius. إذا nucleus of the tractus solitarius it is part of nuclei of the vagus nerve. قلنا الفيغاس نيرف يمتلك عدة نيوكلياي اللي هي بدينا بيها بالدورزال نيوكليوس النيوكليوس امبيغوس، والثالثة هي التراكتس سوليتاريوس. It is a sensory nucleus and this nucleus اللي مثل ما نشوفها ها هي nucleus of tractus solitarius اللي هي قلنا part of vagal nuclei، بالإضافة ها هي الدورزال nucleus of the vagus، ها هي nucleus ampiguous اللي رمزها NA nucleus ampiguous، وهذول تابعين للفيغاس نيرف. والثالثة قلنا النيوكليوس الثالثة سميناها nucleus of the tractus solitarius، وهاي النيوكليوس مثل تلاحظون هي كلهم هذول تابعين للفيغاس نيرف. هاي التراكتس solitarius it is a sensory nucleus and made of two parts, caudal part and rostral part. يعني عندي جزئين، جزء سفلي وجزء علوي. The caudal part اللي هو الجزء السفلي of this nucleus is considered as general visceral afferent nucleus. هي sensory nucleus. سواء كان الكودال part أو الهوسترال part هي sensory nucleus. فالجزء السفلي من هاي النيوكليوس هو يتضمن general visceral afferent nucleus هو responsible for the oral cavity general sensation، يعني المسؤول عن ما نشعر به من general sensation موجود عندي بالoral cavity. في حين الهوسترال بارت الجزء العلوي من هاي النيوكليوس اللي قلنا هي أيضا sensory في عملها، هي for the special visceral afferent part and responsible this part for the special sense of the oral region or cavity اللي هو test or the gustatory function. إذا هاي النيوكليوس بيها جزئين، الجزء العلوي مسؤول عن الإحساس الخاص للذوق اللي يأتيني من التجويف الفموي، والجزء السفلي هو مسؤول عن الإحساس العام اللي يأتيني من التجويف الفموي. إحساس العام يعني pain, temperature, touch وهكذا. Thus, the nucleus of the tractus solitarius has a sensory input from the oral region. فإذا هي تمتلك sensory input من oral region سواء كان special sense اللي هو تابع للتيست function أو gustatory function، وأيضا يأتيها الانبوت من general sensation. لكن general sensation حيكون عندي بالcaudal part، في حين rostral part حيكون مسؤول عن special sense اللي هي test sensation. The nucleus solitarius receives all the following. مثل ما قلنا انه حتستقبل test sensation from the anterior 2/3 of the tongue through or via the chorda tympani اللي هو part or branch of the facial nerve, and also the taste sensation from the posterior third of the tongue via the glossopharyngeal nerve, the taste sensation from the epiglottis through or via the vagus nerve, and receive the general sensation from the oral cavity and the viscera that's supplied by the vagus nerve اللي هي هنا بالذات الباليت هنا الفيزرا المقصودة وهي الأورال كافيتي هي الباليت general sensation.
فإذا لحد الآن أخذنا السباينال nucleus and the tract of the trigeminal nerve موجودة بالميدولا اوبلونجاتا، وأخذنا الهايبوغلوسال نيوكليوس أيضا موجود بالفلور of the fourth ventricle بالميدولا اوبلونجاتا. أخذنا ال 3 nuclei of the vagus nerve اللي موجودة بالميدولا اوبلونجاتا اللي قلنا عليها nucleus ampiguous، الدورزال nucleus of the vagus and the nucleus of the tractus solitarius، هذا هو الفيغاس نيرف وهذا هو الهايبوغلوسال نيرف. Other nuclei that found in the medulla oblongata is the gracile and cunate nuclei. احنا طبعا الجراسل and cunate nuclei they are situated posteriorly يعني بالدورزال aspect، هذا هو الدورزال aspect of the medulla oblongata، وهذا هو الفنترال aspect of the medulla oblongata. ventral يعني anterior والدورزال يعني البوستيريور، هذا هو البيراميد اللي موجود قلنا anteriorly. فعندنا عندي الجراسل نيوكليوس and the cunate nucleus. نلاحظ انه هذا البالجنج اللي موجود عندي بالدورزال سيرفيس اوف ذا ميدولا اوبلونجاتا سبب وجود نيوكلياي اسفل او deep to this bulging. فعندنا موجودة عندي الجراسل نيوكليوس، هاي جراسل نيوكليوس هي مجموعة من النيورونز، وابove it او dorsal to it عندي الفاسيكولاس اللي يطلع يعني الفايبرز اللي تطلع من هاي النيوكلياي حتشكل تراكت اسمه فاسيكولاس. فاسيكولاس يعني تراكت، فاذا نسميه فاسيكولاس جراسيلس. اما الفاسيكولاس نيوكليوس فهي هاي موجوده deep to the fasciculus gracilis. This found on each side of the midline. اوكي، هذا عندي median fissure اللي موجود عندي بالميدل اوبلونجاتا. وطبعا احنا موجود الجراسيل نيوكليوس only in closed medulla، يعني جراسيل نيوكليوس فقط موجود بالكلوزد ميدولا، باللور يعني part of the medulla، يعني الميدولا اللي تكون هذا هو بها سنترال كانال مثل بدنا نشوفون، هذا هو السنترال كانال يعني اللي تكون غير مطلع على الفورث فنتركل. احنا هذا من نشوف السنترال كانال اللي هو continuous with the central canal of the spinal cord، معناها ما عندي هنا fourth ventricle. وإذا عندي الجراسيل نيوكليوس only found in the closed medulla اللي مثل ما نشوفه هنا. This found قلنا medially on each side of the midline. Adjacent to it laterally lie the cunate nucleus مثل ما نشوف، وأيضا هي هنا موجودة الفاسيكولس كيونيتس اللي هي تكون عندنا dorsal to the nucleus. هاي التراكت تكون dorsal للنيوكليوس. واحنا بالمحاضرة السابقة أخذنا الجراسيلس، أخذنا التراكت اللي تكون موجودة، وعرفنا من خلال دراستنا للسباينال كورد عندي فايبرز تكون موجودة تصل إلى الجراسيلس، وفايبرز تصل إلى الكيونيتس اللي موجودة هنا عندي. بالحقيقة الجراسيل والكيونيتس تكون أيضا continuous with the upper part of the spinal cord. وبالتالي احنا قلنا الكلوزد medulla basically has similar structure to the upper part of the spinal cord. فإذا they are situated posteriorly in the closed medulla, the gracile being the more medially placed while the cunate being the lateral one. They're different. Pass ventrally and cross the midline as the internal arcuate fiber. طبعا احنا هذا قلنا هو نسميه بالسكند اوردر نيورون. لو تتذكرون احنا بالمحاضرة السابقة اتمنى تراجعوها، قلنا الفايبرز اللي موجودة عندي بالدورزال روت جانجليا تصل الى الكيونيت الى الجراسيل اند كيونيت، ومن ثم الفايبر اللي هو سكند اوردر نيورون من تطلع الفايبرز من الجراسيل والكيونيت حتتجه فينترالي، تتجه يعني anteriorly، وحسوي هاي الفايبرز اللي تطلع اسمها internal arcuate fibers. اسمها شنو؟ internal arcuate fibers. arcuate يعني قوس، ويعني تمثل القوس الداخلي. internal arcuate يعني القوس الداخلي، fibers هي أكيد. وحسوي crossing
واضح؟ يعني جهة الليفت حتعبر إلى رايت، وجهة الرايت تعبر إلى الليفت، وحتكون تراكت. هذا التراكت اللي تكونه إذا هاي الفايبرز اللي عبرت شو اسمها؟ internal arcuate fibers. من عبرت شكلت ترانك أو فايبرز جديدة أو تراكت جديدة. هذا التراكت الجديد اسمه medial laminiskis. وبالتالي لو نتذكر هذا الفيجر من المحاضرة السابقة، انه اني عندي هاي هي الجراسل والكيونيت نيوكلياي استقبلت الفايبرز من الدورزال نيوكليوس اللي قلنا عليه حشكل السكند اوردر نيورون، حتسوي كروسنج ميد لاين. هاي الفايبرز اللي سوت كروس ميد لاين شو اسمها؟ انترنال اركويت فايبرز. من سوت كروس صعدت وعبرت سوت تراكت. اسم التراكت هو الميديان لامينسكس اللي حينتهي وين؟ حينتهي عندنا بالفنتروبوستيريور نيوكليوس اوف ذا ثالاموس، ومن ثم ينتهي بالسوماتوسنسوري كورتكس. فإذا الميديان لامينسكس هو عندي فايبرز يحملها من الكيونيت نيوكليوس and the gracile nucleus. وهذا لو ترجعوا للمحاضرة السابقة حتتذكروا إن شاء الله. فإذا their efferents pass ventrally and cross the midline as the مثل ما نشوفها as the internal arcuate fibers, and then they will بعد ما نسوي cross للمidline they will form the medial laminiskis that passes upward to end into the ventroposterior nucleus of the thalamus، ومن ثم ينتهي إلى السوماتوسنسوري primary somatosensory cortex. هذا هو منشوفه هنا أيضا، هذا الجراسل، هذا الكيونيت، وهذا الانترنال arcuate fibers. هذا هو الميديال لامينسكس تكون وحيصعد لي فوق وينتهي بالثالاموس. إذا النيوكليوس موجودة عندي بالكلوزد ميدلا، موجودة عندي بالكلوزد ميدلا هي الاكسسوري كيونيت نيوكليوس. ها هي الجراسل نيوكليوس، وها هي الكيونيت نيوكليوس، وعندي اكو اكسسوري كيونيت نيوكليوس اللي هي situated more laterally than the cuneate nucleus and involved in the cuneo-cerebellum أو cerebellar tract اللي هو for the unconscious proprioception، وأيضا أخذناه بالمحاضرة السابقة مال spinal cord، وأعتقد هنا واضح جدا الأكسسوري cuneate nucleus. هذا النيوكليوس اللي هي نعتبرها landmark for the middle oblongata is the inferior olivary nucleus. الانفيريور اوليفري نيوكليوس نلاحظ انه has a characteristic feature، يعني تمتلك شكل خاص بالحقيقة، يعني has a very characteristic shape. This nucleus, which is called the inferior olivary nucleus, this shape is as a crumpled bag، وكأنما مثل الحقيبة اللي هي تكون شلون القماش او الجلد اللي بيها العفو خراطة نسميها، من نخرطها هاي الحقيبة يصير شكلها شكل الانفيريور اوليفري نيوكليوس. اذا هي شكل حقيبة قماش او جلد بيها خرطة خارطيها ساحبيها، يكون بيها حبل من فوق، من تنخرط تكون هاي شكلها as a crumpled bag. وموجودة الميدل، هاي هي الانفيريور اوليفري نيوكليوس نلاحظها موجودة mainly in the open medulla. يعني وين موجودة mainly in the upper medulla. وإذا الانفيريور اوليفري نيوكليوس أو نسميها اوليفري نيوكليوس it is a motor nucleus, has a very characteristic shape as a crumpled bag found in open medulla. شنو open medulla؟ يعني موجود عندي الفورث ventricle، ما عندي هنا السنترال كانال، ما موجودة، واضح؟ أيضا أشوفها بالكلوز ميدلا لكنه بنسبة بسيطة، هي ما تمتد للكلوز ميدلا إلا بشيء بسيط، لكن هي characteristic features هنا موجودة بالأوبن ميدلا. It is considered as a motor coordinating nucleus. في الحقيقة هاي هي المهمة عندي، يعني هاي المعلومات اللي بعدها هي مو كلش ذات أهمية، المهم عندي هاي النقطة it is a motor coordinate center، وهاي حنشوفها إن شاء الله فيما بعد، إنه هاي النيوكليوس the main efferent أو الانبوت مالتها
هو from the cerebral cortex basal ganglia radionucleus spinal cord. تلاحظون انه cerebral cortex motor, basal ganglia motor, radionucleus of the midbrain motor, spinal cord عندي هنا الانتيريور هورن موتور. فاذا تستقبل الموتور سنترز اللي موجوده عندي بالسيربرال كورتكس, بالبيزل جانجليا, بالراديونيوكليوس اوف ذا ميدبرين اند ذا انتيريور هورن اوف ذا سباينال كورد. هذا الانبوت الى منو؟ الانفيريور اوليفري نيوكليوس. في حين الاوتبوت مالتها او الافرنت مالتها, الاوتبوت حيكون to the contralateral side of the cerebellum, المخيخ. وهاي الفايبرز اللي تطلع من الانفيريور اوليفري نيوكليوس وتصل الى السيريبلم هي يسموها كليمينج فايبرز, اللي حنشوفها ان شاء الله في موضوع السيريبلم. كليمينج يعني المتسلقه, وسنشوف ليش سميناها بالمتسلقه من ناخذ ان شاء الله محاضرتنا بالسيريبلم. فاذا اهم خطوه او اهم نقطه بالاوليفري نيوكليوس اللي هي سميناها انفيريور اوليفري نيوكليوس هي انه تعرفون هي موتور كوردينيت سنتر, لها ارتباط بالكونترالاترال سايد اوف ذا سيريبلم, تسيطر على حركاتنا وتنسقها بشكل صحيح. عندنا اخيرا هو وجود نيوكلياي مهمه جدا ايضا بالميدل اوبلنجاتا, ما نسميها باللاترال اند ميديال اند ايفن ميديان ريتيكولار نيوكلياي. يعني عندي موجوده مجموعه من النيوكلياي اللي هي تابعه لشيء اسمه ريتيكولار فورميشن. طبعا الريتيكولار فورميشن هي موجوده عندي نيوكلياي all over the brainstem and even in the spinal cord. هسه نريد نتعرف على شنو معنى reticular formation. reticular formation يعني النظام الشبكي اللي موجود. بالحقيقة قلنا النيوكلياي مال هذا النظام موجودة عندي mainly بالبرين ستيم, يعني الميدل اوبلنجاتا بونز ميدبرين, وموجودة أيضا بالسباينال كورد. بالميدل اوبلنجاتا عادة أشوف اللاترال وميديال ريتيكولار نيوكلياي, وأيضا أكو عندي ميديان نيوكلياي وسطية نقدر يعني نضيفها في هالمكان هذا, لكن mainly هي موجودة اللاترال اند ميديال ريتيكولار نيوكلياي. بالحقيقة هذا هنا أنا حطيت هاي الفيجر الصورة في سبيل أبين لكم على الانفيريور اوليفر نيوكليوس شكلها شلون يكون كاركترستيك في الأوبن ميدل. نرجع على موضوع الريتيكولار فورميشن اللي قلنا عليه, اللي هو عندي ريتيكولار نيوكلياي جزء مهم من عندها موجودة بالميدل اوبلنجاتا. هو شنو الريتيكولار فورميشن؟ مختصر مفيد. طبعا هذا هو يعني له علاقة بالفيزيولوجي أكثر من ما هو موضوع أناتومي. بالحقيقة احنا أناتومي نتعرف نقول عليه نيوكلياي موجودة عندي, يعني أشوف هنا هذا هو البرين ستيم, أوكي, هذا السباينال كورد موجود عندي, هذا هو الميدل اوبلنجاتا. تلاحظون أنا عندي هنا موجود lateral reticular and medial reticular and even median reticular nuclei or formation موجودة هنا عندي. وبالحقيقة سواء كان بالميدل اوبلنجاتا, بالسباينال, بالبونز, بالميدبرين, نلاحظ انه هاي موجودة على طول. طبعا موجودة بالسباينال كورد وموجودة قلنا بالبرين ستيم. هاي فكرة من reticular formation انه receive input from all the sensations, from all the سواء كان عندنا general sensation, سواء كان عندي special sense. تستقبل هذا النيوكلياي, تستقبل كل الافرنس اللي تدخل للدماغ, شكو شيء يدخل للدماغ هي تستقبله, وتنطي إيعاز إلى السيربرال كورتكس تبقي wakefulness, تبقي يقظ. يعني وبالتالي الريتيكولار فورميشن جدا مهم, خاصة في مجال الأدوية اللي هي تشتغل على البرسوناليتي, الأدوية اللي تشتغل على موضوع إنه السليب وهكذا, ومواضيع كثيرة أخرى. فحاولت أوصل لكم فد معلومة عن reticular formation functions, وهي قلنا تابعة للفيزيولوجي أكثر, إنه there are many functions of reticular formation due to its different afferent and efferent connections, مرتبط يأخذ من كل الافرنت وحتى الافرنت اللي
تطلع لنا من، بس أهم شيء هو يستقبل كل الأحاسيس اللي تدخل إلى داخل البرين and has some important functions as follow. فإذا هو مسؤول أولا عن الإيروزال unconsciousness، مسؤول عن الوقفulness، الوعي، الإدراك اللي يصير إحنا عندنا. The more the activity of reticular formation، كل ما تزيد فعالية هذا النظام، إذا عندي the more sensory signals معناها موجودة sent to the cerebral cortex، معناها أني إيش قد ما يزيد reticular formation الانبوت الى السيربرال كورتكس، يزيد السيجنالز الى السيربرال كورتكس، كل ما يصير عندي awareness وكونشيسنس اكثر. مثل عندي امتحان الدماغ، هذا الريتيكولار فورميشن حيظل يرسل اعازات كثيره الى السيربرال كورتكس، بالتالي حيزيد عندي الوقفulness من بسبب هاي زياده الاعازات من خلال هذا reticular formation. إذن the most potent sensations، وأيضا نلاحظ أنه the most potent sensations that activate the reticular formation هي pain sensation. يعني عادة الشخص اللي يعاني من آلام لا يقدر ينام ولا يقدر يتمتع بحياته بسبب الألم، فبالتالي الألم هو من أكثر الحوافز اللي تخلي هذا reticular formation يشتغل، وبالتالي يوصل إعازات إلى السيربرال كورتكس ويبقينا في حالة يقظة. فإذا الريتيكولار فورميشن من يقطع هاي الإعازات وما يوصلها بشكل أو بآخر إلى السيربرال كورتكس، إحنا ننام، يصير عندي حالة نوم. فبالتالي نلاحظ أنه الشخص اللي يعاني من ألم ما يقدر ينام. ليش؟ لأنه هذا الريتيكولار فورميشن حيظل يقظ ويظل يحفز السيربرال كورتكس من خلال الكونكشنز اللي بشكل عام حكينا عنها. أيضا من وظائف هذا reticular formation هي control of somatic and visual sensations، الجسدية سواء كانت والأحشائية، control skeletal muscles، control the biological rhythms through its connections with the hypothalamus، control the autonomic nervous system، control the endocrine system أيضا through its connections with the hypothalamus، و control or cause pain modulation. شنو معنى control or cause pain modulation؟ مثل شخص يعاني من ألم شديد لكن يقدر يخفف هذا الألم من خلال استجابات نفسية أو استجابات تكون انه يقدر يتحمل الألم، وبالتالي نشوف اشخاص انه يتحملون الألم، واكو اشخاص يمكن باوجاع بسيطة ما يقدر يتحملها لانه ما يقدر يتلاعب بالريتيكولار فورميشن مالته، مثل ما قلنا بعض الادوية اللي هي مهمة تشتغل فيها النظام هذا. اتمنى ان شاء الله تكون هاي المحاضرة توصلكم بشكل ان شاء الله ممتع ان شاء الله. اهلا وسهلا.